السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللغة العربية من اللغات العالمية الأكثر انتشارا في العالم، وتعتبر من إحدى اللغات المعتمدة في الأمم المتحدة، كما أنها تشكل اللغة الأولى في مناطق بلاد الشام وشبه الجزيرة العربية وشمال أفريقيا. وساهم هذا الانتشار الواسع للغة العربية في تصنيفها كواحدة من اللغات التي يسعى العديد من الطلاب إلى دراستها، وخصوصا غير الناطقين بها، من أجل التعرف على جمال كلماتها، كما أنها من اللغات التي ظلت محافظة على قواعدها اللغوية حتى هذا الوقت، لأنها لغة الإسلام والمسلمين والقرآن الكريم. أهمية اللغة العربية ومكانتها. الحفظ من الضياع. حظيت اللغة العربية بما لم تحظ به أي لغة من الاهتمام والعناية، وهذا أمر الله نافذ فيها، لأنها لغة القرآن الكريم، وهذا بدوره أعظم شرف وأكبر أهمية للغة العربية، لأن الله جل جلاله اختارها من بين لغات الأرض ليكون بها كلامه الخالد الذي أعجز به من كان ومن سيأتي إلى قيام الساعة. الفصاحة، الترادف، كثرة المفردات. الفصاحة وهي أن يخلو الكلام مما يشوبه من تنافر بالكلمات وضعف التآلف والتعقيد اللفظي. أما الترادف وهو أن يدل عدد من الكلمات على نفس المعنى المراد. أما بالنسبة لكثرة المفردات، تزخر اللغة العربية بعدد وافر جدا من المفردات، ولا تحتوي لغة أخرى على عدد أكثر أو يساوي العدد الذي تحتويه لغة الضاد. التاريخ. اللغة العربية لغة أصيلة ذات امتداد تاريخي عميق، إذ تعود في نسبتها حسب الاستنتاج المنطقي المعتمد على المقارنة بين اللغات المختلفة إلى مجموعة اللغات السامية، حيث يفترض العلماء في هذا الشأن أن اللغة العربية بجانب لغات أخرى هي العبرية والفينيقية والآرامية والأكادية والعربية الجنوبية، جميعهم تفرعوا عن أصل واحد وهو اللغة السامية، والتي يعتقد أنها كانت متداولة فيما قبل العام 4000 قبل الميلاد. الحضارة. حتى وإن غابت شمس حضارة العرب حاليا، فقد بزغت في عصور سابقة وملأت الأرض خيرا، وتقدم العالم بفضل جهود علماء كثر سواء من العرب أو من المسلمين، كابن الهيثم وابن سينا وعبد القاهر الجرجاني وغيرهم الكثير في شتى العلوم. وفي ظلال هذا التفوق العلمي، كانت العربية هي الوعاء واللغة التي دونت كل هذا ونقلته من جيل إلى جيل، حتى استفاد به العالم وأضحى ما هو عليه حاليا من تقدم، ذلك التقدم الذي اتخذ من كثير من القوانين والاكتشافات العربية والإسلامية قاعدة انطلاق وأساس يمضى عليه. التفرد. تفردت اللغة العربية عن كثير من اللغات الأخرى بكثير من الخصائص، لعل أبرزها كثرة مفرداتها، والتي أتاحت للمتحدث التعبير عن حاجته بدقة متناهية، كما أتاحت للأديب أن يبدع وأن يصل بأفكاره إلى آفاق عليا من الجمال. اللغة العربية والتحدي القائم. ونحن إذ بصدد التحدث عن أهمية اللغة العربية، لابد أن نتوقف كثيرا بالتفكير عند الحالة التي عليها لغتنا اليوم. هل نهتم لها اهتمام الآخرين بلغاتهم، أم أصبحنا نزدريها ونفضل عليها لغات أخر؟ إننا حقا نمتلك كنزا قيما لا حدود لإبهاره، لكننا في الأخير لا نفتش فيه ولا نعني بتطويره وتوظيفه بشكل سليم في مناحي حياتنا المختلفة، وهو الأمر الذي يجب أن يتغير.
كيفية الحفاظ على اللغة العربية. يجب الحفاظ على اللغة العربية لأنها هي ثروة الإنسان الذي لم يعرف ذلك أو يقدره، فيتم الحفاظ على لغتنا من خلال ألا نهدر حقها أو نلغيها ونقوم بالتحدث بأي لغة أخرى، لأن هناك العديد من الدول أول ما يقومون بفعله هو تعليم لغتنا، لأنهم يعرفون جيدا أهميتها ومكانتها العلمية والحضارية. ويجب أن نتحدث بلغتنا العربية في التعليم بل وفي الحياة العملية والعلمية حتى ننشرها مرة أخرى، وتقوم الأجيال بالتحدث بها فيما بعد لأنها لغتهم الأم. فاللغة العامية التي نجدهم يتحدثون بها يوميا هي لغة فاسدة للغتنا العربية. في النهاية أتمنى أكون قدمت لكم معلومة مفيدة. ما تنساش اللايك والشير وتشترك معنا في القناة عشان يوصل لك مننا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.